لاباس. هاي سيدي، السلام عليكم. سي الوزير هذا سي عبد الوهاب معطر، اش قال لكم؟ قال لكم نهدد بالاستقاله كان ما زالت الحكومة هذه تعمل زيادة. نعاود لكم مرة اخرى، يهدد باش يستقيل كان الحكومة هذه تعمل زيادة اخرى. بالله يا حكومة، بجاه ربي وبراس ميمتك وبراس المكتوب لي لمنا، اول مرة نقصدك راني، هو صحيح يقول لك اللي يقصد دار كبيرة، وانت حتى S plus un ما جيتيش، ما يصيرش. بجاه ربي، بجاه ربي، بجاه ربي، كثري من الزيادات، زيدي زيدي خليه يستقيل. والله حاسك احساسك كان معناتها يستقيل هو الامور كل تتفرحت، والله هكا عندي احساسك. زيد يا اخوي، الباجات نحب تولي ب2000، شنو مقرونة ب6000، وكل الفلفل هذاك ب 4500. لا لا، الفلفل نولي نحب ناخذه بالكمبيالات، نحب نولي نعمل سلطة مشوية على عمي، باهيش هاك هي مشوية مشوية. زيد يا اخوي، زيد زيد جرب، زيدي خليه يستقيل، استقيل يا معلم. هذا جاب ربي جيت معطر، ما كان جيت naturel بلا السكر، تمرضنا بالسكر. ما نوصيكمش، زيد واستقيل باي انستو. استنى استنى، ومشيش تستقيل من بعد يحطوك وزير دفاع وتخرج لنا تقول لنا الجيش ليس مهمته الدفاع عن الوطن. يا معلم، لا مش بيك تغزل لك هيك، ما قلتهاش قبل، ما قلت اخي ما ننساوش، راهو التاريخ هو مكتوب. وقت حطوك وزير تشغيل، مش قلت وزارة تشغيل اسمه مهمتها تشغيل؟ ما قلتها معلم. اخي ما حلاه برجولية، كل مرة يقول منه وزير هكا يقول والله نهدد بالاستقاله، نهدد نستقيل. كيما مثلا وزير داخلية يخرج لنا نهار يقول والله كان مازال مواطن تونسي فالبلاد هذه يموت بكرتوشه انا نستقيل. لحظة بركة يا معلم، اتفضل، ها استقيل باهي هكا، استقيل، باهي غير استقيل برك.